صباح الجو واعر. الجو واعر يا صلى على النبي الخير. وين محمد؟ هذا كان خرج. واش تكيت عليه وخرج؟ اييه بقيت لينا تغلق وبقيت نتكى عليه من هنايا. ايوا تكيت عليه تضع. انا ما نديرو. سيك ما ادري لا يدني. ايوا شفتي؟ رد البال. السلام عليكم الحبايب ديالي، وصباح الخير. وكيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير هنيا. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. نهاركم مبروك وصباحكم مبروك. المهم دابا شي المهم 10 هاد نبدا الصباح تبارك الله. بيته بالشتا الخير، اللهم بارك، الله يرحمنا قد النفع. الحمد لله الشتي وحنا فرحانين به. كلشي فرحان بالماشيه، بالزراع، بالفلاحه، بينا حنايا فرحانين كثر وكثر الصراحة. كلشي زيادة، كلشي. غتشوفوا الزراع الحمد لله كيف رجع الاجواء، الدنيا زينة تبارك الله يا ربي. دابا الزراع بيكمل، ولا الزراع كمل تبارك الله، الفلاحة كاملة، العدس تبارك الله يا ربي واجد. خصها هذا ما يزلقش. كاين بعض من الناس بداو يطيروا العدس. انا ديالنا ما بقاش. انا شحال كخفروا العدس راه فايت صفارات كداروها بكري، وحنا تاني لقيناها بكري. الراجل الساعة نقطعوها بكري. لا باقا ما صفارات، باقا يلاه بدات تعمر. المهم ان شاء الله غنقطعوها في رمضان اكثر. يسخن عليها الحال وخرج الشيء غير الطيب ان شاء الله. الله يكمل على الفلاحة كاملة بالخير يا رب. شوفوا القمح دابا والشعير وهذا بدا يخرج فريم مارس. هذا قال لك مارس ما يخرج كيخليكم حبه براس. السلام عليكم الاخوان، صباح الخير عليكم. كي صبحتم مزيانين؟ نحبكم تكونوا بخير وعلى خير. تحياتنا للمتابعين ديالنا جميعا، الصغير والكبير، وكنحييو المتابعين ديالنا داخل الوطن وخارج ارض الوطن. كنقول لكم نهاركم مبروك، صباحكم مبروك، وعشركم مبروك. المهم الصباح صباح الجو الروعة، بدايتها بالشتاء حتى في الصباح طاح شوية الشتاء. شنو نعمل لي؟ راه نهبط من هاد الكوار. راه ناخذ باقيتين. راه نهبط مع الرمل. كانوا بالهادي وطاحوا. قطع شوية د النعناع. شوف خرج تبارك الله النعناع هنايا. بني هاك ايوا بني باش ما نفزكش. خرجت القشيعه بدينا باش نغسلها. تبارك الله البنيو عمرته. تبارك الله الخير، الخير للشتا تبارك الله الخير، الصلاة على النبي. الغيص يدخل داخل. عطيها الماما. القطوط والهذيك ورجلانا لا. لا يصبر دينا تحطوها مثلو واش باقي بيدخلوا بالحفاظ. اي ماشي. ما قاع سنادي اكثر مني. لا وسخش يا بنتي. شاشة. لا لا شني يلا دخلتو. لا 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 اسراء اسراء بسم الله. تزوق بالبيض بلدي. ايوا هذه هي التقاليد ديالنا والثقافة ديال البلاد ديالنا. ثاني ما يجيو عندي بالطحين كاملين هايثين. وانا ولدت الجاره ديالي هنايا، الله يكمل عليها بالخير يا ربي. هنايا عليها تفكر ربي على خير، الله يفضلها لوليداتها، خليها تشفق راسهم. المهم ونمشي عندها بالطحين هالنهار. المهم هذا الطحين كنديو الطحين والبيض بلدي والسكر، وكاين اللي مقدر الله يدي الطحين والسكر والفلوس والسميده. درعيه معمره بالطحين الزرع ولا طحين السوق والسكر، البيضات عليها. كاين اللي كيدي كرتونة ديال البيض، كلشي على حسب. المهم الانسان كيدي داكشي اللي قسم الله. هذا على هنا، هذا لهنا وصافي، لهنا لهنا. والسبوع عاود بنادم ساعات يمشي على الرقاب المراق ويجي بحاله. السبوع عاود ادي لهذيك، عاد دي الزرع، ادي الزرع، الزرع والسكر عاوتاني. هذا هما تقاليد البلاد، التقاليد ديالنا البلاد الصراحة، التقاليد هما هذا ما نشاركوها معاكم. ملي كنفس المرة كنديو الطحين، وفي الاسبوع كنديو الزرع بالحبوب. كذلك هنا بحال العرس عاوتاني كنديو هذه، كنديو عاوتاني اللي يدي الفلوس والطحين، عاود الطحين السكر، كل واحد اللي قدروا على شي حاجة كيديه. هذا باش عرفنا من دخلقنا والدينا كنعرفوهم الطحانه، يعني الطحانه هما اللي كيعملوا فيها شي كله، كيهزوها على راسهم، يجوزوا عليها السبنيه ويمشيو يهنيو المراة. دابا تجيب السبنيه وتشدها. ضروري. القيعه في الصاك. لا لا السبنيه ضروري. كنا يعرف الساروت هذا شنو هو؟ الساروت هذا من يشبه؟ هيداك عملها في الصيف. خد لي معاها السميده نقيم في صاك واحد بلا ما نقي جوج. لا تقالي تقالي. ولا ما تهزم. لا ولا جبت هذا اللي حسب هاي. ماشي. يجوا تقالي في يد واحد. يجوا تقالي. لا مزيان. مزيان واخا تقالي مزيان مجموعين في واحد احسن من جوج السكر. محمد. نعم. هذيك هذيك شنو المصيبة ديك بوعسال؟ فيه جالي لا اجي تشوف. اخرج الشمس والرش والهد والبعس. يلا اتصل بها، يلا في حتى التجيجه هذا ها. شو تبارك الله الاخوان كيفاش تكون بالزهر. سبحان الله والغيله هذا تجي طيح ما بقاش فيها، وكلها صفار دابا هذيك الغلة كلها صفار، خرجنا للدوا هذيك النهار. نقطة خصني دغيا نمشي قبل ما اما لا سكر واش باقي؟ سبحان الله. الخوت هسه حيش فترة تجرح، عاود خرج القيله، عاود الدهكه. اللهم صل عليك يا رسول الله. الجو كيتبدل حلو احول، سبحان الله يا رب. صافي السلامة. انا ايه يا شوفوا اسراء جابت لي الورد، قالت لي عيد مبارك سعيد. قلت لها قفطانه يا راس الحبيبي. اما بدي دي دربي كامل باب. ايوا على السلامة ديالك، شكرا انت على الورده. عيد المرأة دات لي الوريضات هكا. الفوطه ديالي هاي ما جيش حتى المرة ديالي. ها هو مشاو انتي عند سويل، نمشيو نهنيو الجاره ديالنا. انتي نمشيو. صافي بنات الرحل ديالي رجعوا شي عندكم. صافي صافي تعطل. واخا تعطل، تعطل شوية. واش ما ضروري ما نتلقاو الجيران، نجلسو مع الجيران شوية. واش مع نفسها شوية، هي تمتي ساعة نص ساعة وانا هنايا. صافي تعطلشي بزاف. يلا دخل داخل وهذيك اختف. يلا ما تفتحوش عليكم الباب وهنا مشيت. يا ناري هاي القصبة. صافي العزلة. لا نحبس التصوير معاكم تنكون راجعه، عشان ما يعجبنيش نصور في درب الناس اللي ما يبغونوش في اليوتيوب. خلي راسي بعيد ومحترم. الله وتنرجع للدار نكمل معكم الفيديو. مع الاخوان خدام طلع للدار جدي راهي الصراحة قلت وحاشنا اللي ما مشيناش لتم. هي هذه الخوت على غيوصه شش بس عندهم الغيص، حنا ما عندناش. والله كاينه الصبر دينا منفعنا. الله يهدي الخوت. الحقبة الحقبة والغيص. عرفتي سمحت في ولادي وهبت. الله يلا شبرنا الجيران المحوذه والجمامع. ايوا انا نوض نجي، قالوا لي ديما في الدرب بلاتي عليك وزي نمشي. الله جوزنا الوقت واحد بت على ساعة ضرب 3 سوايع. الزرع الخوت كبير. بعد ما مشيت عند النفيسة ديالنا، مشيت ما عملت حتى شي حاجة، بقيت جالسة مرتاح. تبارك الله كي طاحت الشتا الخير. انا وصلت للدار هي الشتا تبارك الله بدات. ايوا قلت نعدل واحد العشاء خفيف ان شاء الله يا ربي، خفيف ظريف. اسراء باقي وحشتني اصغر من ليكيش سائل ليكيش. مع الاسف كان خاصني نعمل حتى الحلو، ولكن ما crème pâtissière جبرت لي شويوش. نجمعو البصله ما دير. قطعت البصله وطحنت بحال الكفتة الصدر الكبير كله عملته في الهشوار وطحنته رديته على شكل كفته. يعني نخوي شوية الزيت. حبيبي بجاه الزيت هذيك الساعة ملي كان مجمر. بسم الله. نطيح الفلفله والبصله مع بعضياتها. يعطيني السماوه على الكوزينة. شوف شوف ماذا عملوا هيك. شوف واعر واعر. لكن انا فيا الحساسية. عندك انت نوبه ما بقوم تاريخها. العطريه دابا طيبت كفتة الدجاج هي واحد اللي يصور وواحد يحرك، نتوما عارفين الشمال. تقريبا دابا وجدات الحشوه. جينا ساهله ليكيش ناشفة. هنا جوج البيضات ونص لتر الحليب، نطيح شوية د الخميره. انا ما عنديش الخميره ديال هذه، ما بقاتليش الحبوب. الخميره د الكيكه هذيك ما بقاتليش، نتوما عدلوها اللي كان عندكم، استغناو على الخميره هذه. والملح باش ما يجيناش مسوس. خلطو مزيان الخميره. الحليب عندي دافئ باش نتوما عارفين دابا البرودة. الله الشطوطه حلت ولا الشتاء. انا زدت الخبز شوية د الزيت، عملت واحد النص د الكاس د هذا د اتاي صغيور. هنا عندي كاس د الطحين. هادشي بالغياب مزيان. دابا الخوت نبدا نضيف شوية الصحة. يبغى يضيف القزبر والمعدنوس يضيفه، ولكن انا كنفضل الصحتر. الصحتر هو مزيان. وانا كنت نطحن، عملتو في الهشوار وزدت طحنتو. دابا نبقى نعمر هذا، مدهنتم بالزبده ورشيت من الطحين، ماشي عامرين بزاف باش صافي يلقاو شوية. يلا يجي هو هذا. لما كدير هنا بالزبده كتقيلها من الطحين. من الطحين شي حاجة ماشي بزاف ولا نفضلها. الحبيبة لا جبت لي 20 مخيرين. تمت العملية بالنجاح. كل واحدة عملت فيهم معلقه وشوية، معلقه وشوية باش جاوني هما هذا. محمد معيشين ناقصه اللي ناقصه زيد عمره كل مجاوب ما هذوك وسيطروا الحليب، الخميره، وجوج كيسان طحين. خرجوا لي 20 اللي كيش صغيورين. عطاك 20، عطاتني 20 بالحساب يعني بالقياس. نعملوها في الصينية دابا. هذا من الخط ساهلين في رمضان، نتوما تعرفوا العواول كيحمقوا عليه. السبع. واعرة. يلا انا غنجيب البريكه ونتبعك صافي. بريكه ها هي. انا لابس خدام. خدام لا ما خدمش يشوموا له البصل. يسرا ماما. الحمارة بنتي سنس. الحمار هذاك ولا دابا باش نوكلوها الخضر الحمارة ضروري قبل ما نعسو كنزيدوها من التبن. حي صافي. السلامة يا ربي. صوتي غوث. هاي زيد زيد خاصك شي تزيد. شتي اي يعني ده كلشي. حتى هذا مواجد من الحمر هذا ما مقيلوش الجبن. سخونين بزاف. ها شتي ما لصقوش. ايه شحال سخونة. كيف جا؟ تا كيف جا نفسخ من الداخل والعجينه كيف جا؟ روعه الصراحة. ديك الجبن دابا ايه جا واعرين الخضر، جاو روعه نبداو المذاق. يعطيك الله الصح. ايه ما شاء الله يعطيك الصحة. أنا جبت لها واحد القرعة اللبان. المهم les quiches واللبان. les quiches واللبان. المهم الخوت عملت هذا بالجبن وهذا بلا جبن. ناقصني بلا جبن. ايوا صافي. الله عليك يا إسراء، الله بنتي. صافي حركت لك الكاس صافي. بلاتي بلاتي بنتي خلي. قلت يا راني نجيب الفوطة. راح الفوطة انا. راه ديك الكاس يدات. ثق بإسراء. ماما. زيوه. يلا اجي اجي محمد حدو سخون اجي. يلا انا ماشي.